Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma chaîne Prof Fatima apprendre le français. Alors اليوم ان شاء الله غادي نكملوا على لا فيديو اللي درتها قبل اللي كنا شفنا فيها لي سون اون لونغ فرونسيز. اليوم غنكملوا عليهم باذن الله. اول حرف غادي نبداو به هو لا لتر اكس. لا لتر اكس داكوغ. غنشوفوا كيفاش كتقرا لا لتر اكس. الوغ ملي كتكون عندنا اكس مع ا كتبرونونسا كتنطق كزا داكوغ. ملي كتكون اكس حداها او كتنطق كسو. ملي كتكون حداها اي كتنطق كسي. وملي كتكون اكس حداها او كتعطينا كسو. ملي في الاخير كتكون عندنا اكس حداها ايكغيك كتعطينا كسي. لي زيكزامبل اللي عندنا هنا عندنا لا بوكس. كنعرفوا شنو هي لا بوكس، راه هي الرياضه ديال المصارعه. عندنا لو تاكسي، لا غالاكسي. لا غالاكسي هي الفضاء. ثم عندنا في الاخير لو لوكس. لو لوكس هو الترف الوغ ندوزو دابا لو سون سي داكوغ. لو سون سي مع لي دو لتر مع الحروف بجوج ديال تي وحدها اي داكوغ. تي اي. الوغ بالنسبه لكم تي اي حداها اون كتعطينا سيون داكوغ. تي اي حداها اون كتعطينا سيون. بحال باغ اكزومبل لا ديريكسيون. لا ديريكسيون هي الاداره. اولا بالنسبه لكم تي اي حداها ا كتعطينا سيا داكوغ. تي اي حداها ا كتعطينا سيا. انيسيال ملي كنقولوا انيسيال سافدير النقطه ديال البدايه ديال واحد الحاجه داكوغ. تي اي حداها او كتعطينا حتى هي سي. بحال اكروباسي. اكروباسي راه هي الحركات البهلوانيه. ثم ملي تكون عندنا تي اي حداها او كتعطينا سيو. وملي تكون تي اي حداها او كتعطينا سيو داكوغ. للامثله اللي عندنا راه ديجا عطيتهم. كاينه لا ديريكسيون، انيسيال، اكروباسي، ثم اسونسيال. اسونسيال سادير شي حاجه اللي مهمه داكوغ. دوزو دابا لا لتر في. لا لتر في كتعطينا لو سون في. ملي تكون في حداها لا فويال ا كتعطينا فا. في بلس او في. في بلس اي في. في بلس او فو. في بلس او فو. des exemples une vache. كنعرفوا شنو هي une vache راه هي البقره. un vélo دراجه. une vitre هو داك الزجاج. et un cheval راه هو العودان. الوغ ودابا ندوزو لو سون اير. ملي كتكون عندنا اي وحدها ار كتعطينا لو سون اير. الوغ ناخدو باغ اكزومبل هنا عندنا دي بلس اير كتعطينا دير. ان بلس اير كتعطينا نير. ار بلس اير كتعطينا غير. تي بلس اير كتعطينا تير. ثم اف بلس اير كتعطينا فير. ناخدو لي زيكزامبل اللي عندنا هنايا. عندنا بروميي اكزامبل المثال الاولاني هو دير. دير اون فراز يعني قال جملة باغ اكزومبل. غير اللي هي ضحكة. sentir باغ اكزومبل sentir une fleur اشتم. finir ses devoirs باغ اكزومبل أكمل واجباته. Et maintenant on passe au son ol d'accord. le son صوت ol. هنا عندنا لو son ol. مناش كيتكون هاد لو son ol؟ ملي كيجينا من لي دو لتر او وحدها ال داكوغ. نقراو هاد الحروف اللي عندنا هنا. عندنا بي زائد اول كتعطينا بول. جي زائد اول كتعطينا كول.
اس زائد أول كتعطينا صول، في مع أول كتعطينا فول، و دي مع أول كتعطينا دول. لي زيكزامبل اللي عندنا هنا، عندنا ان بول هو داك الزلافة. لو غولف هو رياضة ديال الغولف. ان باراسول هو الباراسول. ان فولكان هو البركان. الوغ هنا عندنا لو سون ال مناش كيتكون من لي دو لتر. بالنسبة لكم ا لا فويال ا وحدها ال، بالنسبة لكم ا وحدها ال كتعطينا لو سون ال. الوغ بي بلس ال كتعطينا بال، ام بلس ال كتعطينا مال، بي بلس ال كتعطينا بال، سي بلس ال ça donne cal، et D plus ال كتعطينا دال. لي زيكزامبل اللي عندنا هنا عندنا اون بال اللي هي الكرة، ان انيمال اللي هو الحيوان، ان بالميي اللي هي النخلة، ثم ان بوكال كنقولو اون فرونسي ان بوكال بواسون اللي كيكون داك الاناء اللي كنحطو فيه الحوت. داكوغ. Et passons maintenant au dernier son. الصوت الأخير اللي عندنا في هاد لا فيديو اللي هو لو سون اس. صوت اس. هاد لو سون كيتكون لينا من جوج ديال لي لتر الحروف ا وحدها اس. داكوغ. بي مع اس كتعطينا باس، ام مع اس كتعطينا ماس، ان بلس اس ناس، تي بلس اس تاس، في بلس اس فاس. داكوغ. ناخدو دابا لي زيكزامبل اللي عندنا لو باسكيت اللي هي رياضة كرة السلة، ثم ان اناناس، اون تاس راه هو الكاس اللي كنديرو فيه القهوة، اي فاست هنا سي ان ادجيكتيف. داكوغ. صفة كتعني شي حاجة اللي كبيرة بزاف، تري غران. داكوغ.